انت وانتي اللي باغيين تكملوا قرايتكم في فرنسا، انا متاكدة ان الاغلبية فيكم خدامين على le panier de formation. وكما déjà قلت لكم ان les formations اللي غتحطوا في هاد le panier هما اللي غادي يجيبوا لكم اما واحد القبول ولا اما واحد الرفض. داكشي علاش خصنا نديرو très attention على les formations اللي تنحطوا في هاد le panier. Déjà في اخر فيديو كنت تكلمت لكم على les avantages ديال le BUT وكيفاش ممكن هاد la formation تجيب لك une acceptation، ولكن هاد la formation ما يمكن لها تجيب لك une acceptation الا الا درتي حسن الاختيار، حسن الاختيار ديال التخصص ال BUT وحسن الاختيار ديال l'IUT ولا la ville اللي غتمشي تقرا فيها. داكشي علاش mes amis الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش ندير le bon choix ديال BUT باش نضمن une acceptation. معكم ال coach ديالكم وداد الغراس. C'est parti les amis. اول حاجة خصكم تفهموها هي ان اي IUT، l'IUT هو l'institut فين تنوجدوا ال BUT، واي اختصاص ديال ال BUT الا عندهم واحد الطاقة استيعابيه، c'est-à-dire ما يمكنش يقبلوا اكثر من العدد المطلوب. داكشي علاش تلقاو بزاف ديال التلاميذ اللي عندهم un très bon profil، عندهم de très bonnes notes، وتيتوصلوا بالرفض. علاش؟ Parce qu'ils ont fait le mauvais choix. شنو هما هاد الاختصاصات اللي عليهم الزحام وباش يمكن لي نعوضهم باش نضمن une acceptation؟ غادي نعطيك 3 exemples. غادي نبدا اولا ب l'informatique. شي دابا انت اللي تتشوف فيا، انا متاكدة الا كنتي داير un bac scientifique راك عمرتي un BUT informatique، ياك بصح؟ Alors سمعني مزيان، هاد le BUT informatique اللي عليه الزحام واللي يمكن توصل بالرفض، علاش ما تعوضوش بحاجة اخرى؟ راه ممكن تعوضو ب sciences des données وغيوصلك لنفس الشيء. كذلك ممكن تعوضو ب génie électrique et informatique industrielle، وهادو راه يمكن تلقى بلاصتك. نجيو لواحد la spécialité وحده اخرى حتى هي فيها الزحام، biologie médicale et biotechnologie. يمكن لك تعوضها parcours sciences de l'aliment et biotechnologie. كذلك يمكن لك دير diététique وراه غادي يوصلوك لنفس الشيء. نجيو واحد la spécialité اخرى حتى هي كلشي تيديرها، GEA، خاصة ب la gestion des entreprises et l'administration. ما تنساش راه كاينه techniques de commercialisation، كاين information communication، publicité، كاينين بزاف ديال les spécialités اللي غيوصلوك لنفس الشيء. Tu veux faire une grande école de commerce راه ممكن، بغيتي دير M1 راه ممكن. Attention في le choix ديال les spécialités، بعدو بعدا من هادو بثلاثة، d'accord؟ Alors نجيو دابا le choix des villes. Le choix des villes est très important. خصكم تعرفوا ان كاين واحد le classement ديال les IUT. لا يعقل انك انت مثلا عندك واحد المستوى نقولوا حنا bien ولا كاع très bien وتمشي تختار واحد l'IUT اللي عنده en deuxième ولا en troisième rang، راك ما غتلقاش بلاصتك فيه. شنو هو الهدف ديالك؟ الهدف ديالك هو تكمل قرايتك في فرنسا. ايوا انا ب le profil ديالي bien ولا très bien غنمشي انا كاع سيدي نمشي نختار كاع اخرهم. شنو المشكل؟ ما عنديش انا مشكل، راه في الدبلوم تي غيديروا لي الفرق ما بين انني خديت ال BUT ديالي من هاد la ville من هاد la ville، d'accord؟ كذلك mes amis، علاش كلشي تيمشي يختار les grandes villes؟ Les grandes villes راه غاليين، مثلا ليون، مونبوليي، باري، ستراسبورغ. علاش ما تمشيوش les petites villes؟ سير عزل les petites villes، راه هما اللي عندك الحظ انك ت accepta فيهم. داكشي علاش mes amis خصنا نكونوا اذكياء فاش نبغيو نختاروا le BUT، لا من ناحية l'IUT ولا من ناحية الاختصاص. Donc نتمنى انني كنت واضحة، ونتمنى انك تمشي ترجع لذاك le panier de formation، تمشي شوية تخملو، d'accord؟ وانا متاكدة ان tu vas avoir une acceptation. D'accord mes amis، معكم ال coach ديالكم وداد الغراس. تهلاو فراسكم، vous êtes les meilleurs، on est les meilleurs. Bye.